مرحبا. سنتابع في هذه الحلقة جولتنا بصحبة الأزهار التي ترتبط بعدد من العواصم والبلدان في أنحاء العالم. وقد بدأنا هذه الجولة في الحلقة الماضية من شرق آسيا، وتحديدا من اليابان، بصحبة أزهار الكرز، أو الأزهار التي يطلق عليها في اللغة اليابانية بساكورا. وسنتابع جولتنا في هذه الحلقة مع بلد جميل من قارة أوروبا ومع زهرته الجميلة. واسمحوا لي أن أخصص حلقة ثالثة لهذا الموضوع نتجول فيها في بلد جميل من الوطن العربي. نستمتع اليوم في جولتنا بمناظر طبيعية ساحرة خلابة حولت فصل الربيع في هولندا إلى لوحة فنية متعددة الألوان عندما تتفتح زهرة التوليب. هذه الزهرة التي لاقت اهتماما خاصا في هولندا واتخذتها رمزا لها. فما قصة هذه الزهرة مع هولندا؟ هذا ما سوف أخبركم عنه اليوم في هل تعلم مع هديل. هل تعلم أن زراعة زهرة التوليب بدأت في هولندا في عام 1593، وسمي هذا العام بعام التوليب. وعلى الرغم من ارتباط هولندا في أذهان الكثيرين بأنها الموطن الأصلي لزهرة التوليب، إلا أن جبال كازاخستان العامرة بهذه الزهرة تؤكد بأن آسيا الوسطى هي الوطن الأصلي لهذه الزهرة الفاتنة. وقد قام العثمانيون بنقل هذه الزهرة إلى عاصمتهم الأستانة، وانتقلت منها إلى أوروبا عبر السفراء الأجانب في القرن السادس عشر. وهل تعلم أنه في 18 من شهر يناير كانون الثاني من كل عام تحتفل هولندا باليوم الوطني لزهرة التوليب في العاصمة الهولندية أمستردام في ميدان دام، الذي يمتلئ بالزهور بمختلف أنواعها وألوانها وأشكالها. وتفتح الحدائق في هذا اليوم مجانا من الساعة 1 ظهرا وحتى 5 مساء. يحمل كل شخص يتواجد في العاصمة الهولندية في هذا اليوم العديد من باقات الزهور وأواني الزرع التي توزع مجانا في هذا اليوم. وتصنع العديد من المجسمات من الأسلاك المعدنية والورق المقوى، وتزين بملايين الزهور. وتعرض الحدائق في هذا اليوم العديد من الصور ومقاطع الفيديو التي تتحدث فيها عن زهرة التوليب بالتفصيل. وهل تعلم أن هولندا هي أول دولة منتجة لزهرة التوليب في العالم؟ يصل إنتاجها إلى نحو 1,000,000,000 زهرة سنويا، وتصدر إنتاجها إلى أكثر من 100 دولة حول العالم.
ويبلغ عدد البصيلات التي تزرع سنويا من زهرة التوليب في هولندا إلى نحو 3 مليارات بصيلة. وهل تعلم أن حقول التوليب الهولندية تعتبر معلما سياحيا هاما في البلاد، يستقطب السياح من جميع أنحاء العالم الذين يتوافدون إلى هولندا في فصل الربيع لالتقاط الصور التذكارية إلى جانب زهرة التوليب والتمتع بمناظرها الطبيعية الساحرة والخلابة. وهل تعلم أن هولندا تضم أجمل وأكبر حديقة زهور في العالم، وهي حديقة كيوكنهوف الملقبة بحديقة أوروبا، والتي تمتد على مساحة 32 هكتارا. تعتبر هذه الحديقة محمية طبيعية تضم باقة من أندر وأجمل الزهور في أنحاء العالم. ولا يتمكن الهولنديون من زيارة هذه الحديقة سوى 3 أشهر، فهي تفتح أبوابها في أواخر شهر مارس آذار وتستمر حتى منتصف شهر مايو أيار. يزرع في هذه الحديقة أكثر من 7 ملايين زهرة، وأفضل وقت لزيارة هذه الحديقة هو شهر أبريل نيسان. وهل تعلم أن لزهرة التوليب قصة تدور أحداثها بين كندا وهولندا، وتعود أحداثها إلى عام 1945 قبيل انتهاء الحرب العالمية الثانية، عندما استقبلت كندا الملكة الهولندية جوليا التي تركت بلدها بسبب اندلاع الحرب، ومنحتها قطعة أرض واعتبرتها أرضا هولندية لتنجب ولي العهد الهولندي على أرض هولندية. وعرفانا من الملكة الهولندية جوليا بالجميل، أهدت الشعب الكندي 100,000 زهرة توليب ليزرعوها في بلادهم، ومنذ ذلك الوقت أصبحت زهرة التوليب رمزا عالميا للصداقة بين الشعبين الكندي والهولندي. والآن إلى معلوماتنا الغريبة لهذا اليوم. هل تعلم أنه في القرن السابع عشر حدثت جائحة اقتصادية كبيرة بدأت في عام 1635 واستمرت حتى عام 1637، وكان سببها زهرة التوليب. فقد تزايد الطلب على بصيلات زهرة التوليب، مما أدى إلى ارتفاع ثمنها إلى مستويات قياسية، ثم انهار سعرها بشكل مفاجئ في العصر الذهبي الهولندي. سميت هذه الجائحة الاقتصادية بجنون التوليب، كما سميت بالهوس الخزامي. وفي ختام هذه الحلقة، وقبل أن أطرح عليكم سؤال اليوم، سأجيبكم عن سؤال الحلقة الماضية الذي كان: كم يبلغ عدد أنواع أشجار الساكورا في اليابان؟
يوجد في اليابان أكثر من 600 نوع من أشجار الساكورا، بما في ذلك الأنواع المتأصلة والهجينة. أما سؤال حلقتنا لهذا اليوم فهو: بماذا تتميز زهرة التوليب عن غيرها من الأزهار؟ أرجو أن تكونوا قد استفدتم من المعلومات التي قدمتها لكم اليوم. إذا أردتم رؤية المزيد من المعلومات، أرجو منكم الاشتراك في قناة هل تعلم مع هديل، وذلك من خلال الضغط على مربع الاشتراك الأحمر وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. إلى اللقاء.